السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نكملوا الكور ديال الترموشيمي في فيديو تاني. كنا واصلين في لا تhermodynamique دي غاز بارفي. ندير واحد المعلومات على لا بريسيون هو الضغط. قالك لا بريسيون ان ديفيني كوم اون فورس بار اونيتي دو سورفاس، هي واحد القوة بار اونيتي دو سورفاس هي المساحة. دون لو سيستم انترناسيونال l'unité de pression est le pascal. هي باسكال لونيتي دو بريسيون. واحد باسكال كتساوي واحد نيوتن على المتر، وواحد بار كتساوي 10 أس 5 باسكال. واحد اتموسفير كتساوي 1.013 بار كتساوي 760. هذه كتقرا مليمتر دو ميركور. نمشيو لو موديل دو غاز بارفي. هذه واحد ديفينيسيون اللي ما نحتاجوهاش ولكن نقراوها ماشي مشكل. on appelle un gaz parfait un ensemble de molécules sans interaction entre elles. ما كاينش واحد التصادم ما بيناتهم en dehors des chocs élastiques. هذه هي اهم جمله. دونك هادشي كامل هادي نلخصوه هنايا. les atomes ou molécules يعني les particules sont assimilées à des masses ponctuelles. les particules sont sans interaction entre elles بحال اللي قلنا هنا sans interaction entre elles. هادشي كامل بحال واحد التعريف ولا شي حاجه اللي ما نسحقوش، ماشي ضروري، يعني ماشي ضروري اننا نفهموه ولا نعرفوه. نمشيو اللي مهم. اول حاجه قالك équation d'état des gaz parfaits. Un gaz parfait est un fluide idéal qui satisfait l'équation d'état. هذه هي l'équation des gaz parfaits. PV كتساوي NRT. P هي la pression des gaz بالباسكال. V هي volume du gaz بالمتر au cube. N هي la quantité de matière du gaz بالمول. R هي la constante des gaz parfaits. يقدروا يعطوها لنا يقدروا ما يعطوها لناش. المهم اخ كتساوي 8 هنايا 8.314 جول. و تي كتساوي تي هي لا تمبيراتور. هما يقدروا يعطوها لنا بدغري سلسيوس، بحال مثلا يعطيو لنا 25 درجه. الا بغينا نردوا لا تمبيراتور بالكلفان كنديروا 25 زائد 273 وكتخرج لنا بالكلفان. صافي. دركيا نشوفوا لا ماس فوليميك اي لا دونسيتي دي غاز بارفي. نخرجوا لا ماس فوليميك ولا دونسيتي من هاد ليكواسيون دي غاز بارفي. لا ماس فوليميك on sait que la masse volumique كتساوي رو كتساوي ام sur v. la masse الفوليوم هي la masse volumique ياك. on sait que l'équation des gaz parfait كتساوي pv هي PV كتساوي N RT. حنا كنعرفوا باللي N كتساوي M sur M ياك. نعوضوها هنا N PV كتساوي M على M RT. هادي تعطينا عاوتاني PV كتساوي M فوا RT على M. هادي ردينا هنا لحقاش عندنا الضرب نقدروا نردوها من هنايا. تعطينا عاوتاني هادي نديو هذا نديوه من هنا وهذا نرجعوه من هنا. الا دينا هذا من هنا تعطينا P كتساوي M على V. هذا راه ضرب غادي يولي قسمه، وهنا RT راه ضرب غادي تولي قسمه، يعني هادي تولي هكا RT على M. تعطينا يعني P فوا M على RT، يعني PM على RT كتساوي M على V. يعني وهذا نسيكو هذا رو، يعني رو كتساوي هاد القيمة PM على RT. نتمنى تكونوا فهمتوها. ها هي اللي بغى يشوفها، ها هي خرجت لنا هنايا. رو كتساوي ام بي على ار تي. رو هي لا ماس فوليميك. لا بريسيون بي هي لا بريسيون. ام هي لا ماس مولير. ار هي لا كونستانت دي غاز بارفي. و تي هي لا تمبيراتور ابسولي كتكون بالكلفان. دابا نشوفوا لا دونسيتي دان غاز. حنا كنعرفوا باللي لا دونسيتي تاع واحد الغاز
كتساوي رو الكتلة الحجمية تاع داك الغاز على رو ديال الهواء على رو ديال ليغ، ياك كتساوي لا ماس مولير نتاع ليغ نتاع الغاز على ماس مولير نتاع ليغ. هما عطينا هنا لا ماس مولير تاع ليغ كتساوي يعني شو يعني دي غاز كتساوي ام، غنخدمو بهادي ام غاز على ام ديال ليغ، ياك اون سي كو ام ديال ليغ كتساوي 29 غرام. نخرجو هادي تعطينا دي غاز فوا ام ديال ليغ، دونك يعني ام تاع لو غاز غادي تعطينا هادي ام ديال ليغ اللي عطاوها لنا 29 دي دو غاز، هادي هي اللي خرجت لنا هنايا 29 دي دو غاز. دي هي لا دونسيتي، هادو هما لا ماس فوليميك اي لا دونسيتي دي غاز. نمشيو لدركيل لا كومبوزيسيون دان سيستم هوموجين. واحد لو سيستم هوموجين هو واحد سيستم اللي كيكونوا فيه كاع لي بارامتر اللي كيتكون منهم كيكونوا يونيفورم، يعني نفس الحاجه، يعني متشابهين ايدونتيك، هذا هو هوموجين. un système dans lequel tous les paramètres intensifs sont uniformes هو un système homogène. La composition est alors la même en chaque point. La composition يعني مناش كتكون نفسها في كل point من السيستم. Soit un système homogène composé de n constituants chimiques. هادو n de constituants chimiques. Les constituants chimiques comme BI occupant le volume V. La concentration molaire. متسمعوا مولير عرفوا غادي نستخدموا لو نومبر دو مول، يعني هنا عندنا n C كتساوي n على V، هذه هي لا كونسونطراسيون مولير. لا فراكسيون مولير كتساوي n I، يعني لو نومبر دو مول نتاع هاد الكونستيتيون شيميك نتاعو على n توتال على n تاع كلها. كاين لا هذه لا فراكسيون مولير. ودابا لا فراكسيون ماسيك. مولير من هادي تشوفوا مولير عرفوا غادي نستعملوا لو نومبر دو مول، من هادي تشوفوا ماسيك تستعملوا عرفوا غادي نستعملوا لا ماس، يعني هي الكتله، لا ماس هي الكتله. فراكسيون ماسيك تعطينا ام اي على اي نفسها على ام توتال. شو لو طرافاي ميكانيك travail comme exemple, comme exemple le travail des forces de pression. Le travail mécanique résulte d'une variation du volume aux forces de pression qui s'exercent sur le système. Le travail mécanique هو واحد النتيجة نتاع واحد لا variation du volume اللي كتنتج على واحد القوة نتاع الضغط qui s'exerce sur le système. Considérons un gaz contenu d'un cylindre fermé par un piston. Appliquons une force de pression sur le piston. Supposons que le piston subisse un déplacement dx. هذا لو بيستون كان هنا وطبقنا عليه واحد شي حاجه وديبلاصا، يعني بدل البلاصه ديالو، كان هنا في هذا الخط ورجع هنايا. هذا هو دي اكس، هو لو ديبلاسمون، هو ديك المسافه اللي قطعها هذا البيستون. tel que le volume du gaz diminue. le volume كان شو قداش كان وهود ولا صغير. F هذا القوة الشدة ديالها كتعطينا لا بريسيون اكستيريور فوا لا سيرفاس. دابا عندنا كومبريسيون معناتها هذيك الضغط انك تخط عليها باش تهود، هذه هي لا كومبريسيون. من تكون عندنا كومبريسيون يعني لو فوليوم كيصغر كيولي صغير على زيرو. لو طرافاي effectué par le système est donné par لو طرافاي كتساوي F فوا دي اكس، هكا كيكون. هذه العلاقه ديالو. اف ديجا قلنا بلي راها بي اكستيريور فوا لا سيرفاس، ها هي بي اكستيريور فوا لا سيرفاس فوا هاد دي اكس اللي كتبقى. كان عارفين بلي اس فوا دي اكس هي نفسها دي في، وبما ان دي في راه صغير على صفر دونك غادي تعطينا موان بي اكس فوا دي في.
le travail reçu par le système lors d'une compression معنا عندنا compression donc le travail يكون كبير على الصفر et dv تكون صغيرة على الصفر يعني يعني السين يعني لو سيني موا هادشي علاش عندنا هنا موا. إلا مشينا لو كا كونترير يعني ما تكونش عندنا اون كومبرسيون تكون عندنا اون ديتونت يعني ديتونت يعني كتكون هنايا مضغوطه وكترخف يعني كتكون هنايا لتحت وكتطلع الفوق يعني لا سيرفاس كتكون صغيره وكتكبر يعني دي في راها كتكون كبيره على زيرو يعني كتكون كبيره على زيرو. Envisageons le cas contraire, c'est-à-dire le gaz subit une détente. Le travail effectué par système est toujours donné par la même expression. Le travail كتساوي F fois dx كتساوي moins نفس الشيء moins px fois dv. Le travail fourni par le système ماشي بحال قبيله reçu fourni le système qui libéré qui يحرر le travail lors d'une détente. détente هي هادي لو travail كيكون صغير على صفر و دي في كيكون كبير على الزيرو لحقاش كيكون واحد القيمه صغيره وكتطلع و لو سين كتبقى نفسها موا. transformation isobare يعني effectuer un pression effectué pour les transformations isobare يعني effectué à pression constante le travail كيكون يساوي moins px extérieur هاد دي في كتساوي في فينال موان في انيسيال هي في 2 موان في 1 اللي في 1 هو الفوليوم انيسيال و في 2 هو الفوليوم فينال. pour une transformation réversible قلنا المره اللي فاتت réversible يعني هي اللي كيمكن لها انها تكون في ليطا فينال وترجع ليطا انيسيال. la pression du gaz P est égale à la pression externe P externe كتساوي P دونك هذه بلا ما نديرو لها externe نديرو لها direct P. pour les transformations réversibles isothermes transformation isotherme يعني effectuée à température constante le travail غادي نديرو له l'intégrale ويعطينا نفس التالي le travail كيساوي moins RT ln V2 على V1 قلنا V2 هو فوليوم فينال و V1 هو الفوليوم انيسيال هادو يتحفظوا ديريكت طبقوهم ديريكت. pour les transformations réversibles isochores يعني effectuées à volume constante le travail يعطينا moins P dV اللي يعطينا زيرو يعني الترافاي هادي يعطينا زيرو. دابا نمشيو لاخر اخر فقره هي لو دياغرام دو Clapeyron. قالك لو دياغرام دو Clapeyron est utilisé pour représenter l'état d'un gaz. كنستعملوه باش اننا نريبريزونطيو واحد l'état d'un gaz. C'est une représentation graphique simple. La pression est en fonction du volume. من تسمعوا en fonction هذاك لي مو en fonction دي من كيكون لتحت يعني la pression en fonction du volume. La pression بالباسكال le volume بالمتر أس 3 متر كوب. عندنا هنايا une compression une détente. la diabatique كتكون هنايا كتكون هنايا لا ديتونت ديالها كتبدا من الفوق تهود ولا كومبرسيون كتكون هكا نفس الشيء الايزوتيرم كتكون فيه لا تمبيراتور كونستانت يعني الدلتا تي كتساوي زيرو وكتكون لا ديتونت ديالها هابطه ولا كومبرسيون طالعه. بالنسبه للايزوبار كتكون لا بريسيون كونستانت يعني هذه تكون كونستانت تكون في نفس مثلا نشدو هنا واحد النقطه دي تكون في نفس النقطه لو فوليوم كيتغير ولكن لا بريسيون كتكون كونستانت. داكشي علاش كنلقاو واحد ستابيليتي هنايا. بالنسبه للايزوكور العكس نتاع ايزوبار ايزوكور كتكون عندنا كونستانت في الفوليوم في واحد النقطه مثلا هنا ولكن لا بريسيون كتغير. هادشي ما كاين في هذا الفيديو. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا.